حد قبل كده قال لكم ان القرفة ليها علاقة كبيرة بان هي بتنزل ضغط الدم؟ اكيد لا. دايما ضغط الدم لما بيتذكر معاه الكركديه، لكن القرفة يا جماعة ليها دور سحر في ان هي تنزل ضغط الدم. بس كده لا، القرفة تعتبر بين كيلر، مسكن قوي جدا، عشان كده معظم السيدات بيستخدموها اثناء الدورة الشهرية. وهي كمان مضاد للالتهاب، وهي كمان عندها دور رهيب جدا في تحسين عملية الهضم، وكمان هي بتقلل القلق والتوتر. ولو حد عنده تورم في الرجلين او كده، فهي بتحسن التورم وتنزل المية او الانتفاخ الزيادة اللي موجود. وهي كمان ليها دور قوي جدا في القضاء على الانفلاميشنز بتاعه اليو تي اي او اليو تي اي انفكشنز عامه، او اي التهاب او مشاكل في المجرى البولي. وهي كمان بتبقى يعني سحر وفظيعه جدا، وفظيعه جدا في ان هي تنزل الوزن بطريقه كويسه جدا لو انا بداوم عليها على طول وبشربها دايما. فيا جماعة بدل ما نروح نجري على المسكنات الموجودة في الصيدلية، اشرب شوية شاي بالقرفة، اشرب شاي بلبن بالقرفة. هتهدي جدا أي ألم عندك، وهتقلل السوالنج أو الانتفاخ اللي موجود، بدل ما احنا عمالين نبلبع في أدوية.